السلام عليكم، مرحبا بكم في قناه ابداعات وحرف. اليوم ان شاء الله غنخدموا هاد القميجه هادي، نفصلوها ونخيطوها باليد. يعني اللي عنده الطريف ديال الثوب ممكن انه يخيطها هادي لولدو. غادي نفصل واحد القميجه، وقلت نشارك معكم قميجه بلديه بحال شكل الكاندورو. هي قميجه، انا عندي هاد الثوب هذا الاولى الطرف كما كتشوفوا رقيق وزوين ديال تيشرب زوين. انا صبنته ديجا وخليته تنشف باش اللي كان يشرب ولا شي حاجه. عندي هاد السدير هذا كما كتشوفوا، وغناخذ العبار غير على قميجه، يعني ما غنحتاجش السنتيم، غير على قميجه. المهم على حسب قد الدري. انا عندي هنايا طاي ال، المهم راه الدري تقريبا عنده 3 سنين، ولكن غندير كبر منها شويه. كما قلت لكم انا صبنته وخليته تنشف. انا الغرض بهاد القميجه هذه اولا الكاندوره قصيره انها تجي مسدوده من القدام. وعندي هنايا القميجه هذه هي اللي غناخذ بها العبار، يعني غتجي مسدوده من القدام ومن اللور كما كتعرفوا. انا غناخذ العبار على هاد القميجه هذه، ولكن غنزيد واحد شويه في العرض. يعني بالنسبه اللي ما يعرفش يفصل كاع يقدر يدير هاد الطريقه هذه، راه مزيانه. بانت لي انا هنا واحد الثانيه غادي نحاول نقادها. هاد الثوب زوين، يعني راه تيشرب كيشرب العراق زوين مريح هكا. من الاحسن تصبنوه تخليوه تينشف، تخليوه في الماء باش يشرب. هاد الاولى كاين الماركه اللي كتشرب كما كتشوفوا. انا غنقاد هنايا هكا. صافي غادي نطراسي على هاد القميجه هادي من الكتاف. هنا كما قلت لكم ها هو هذا الطراساج. انا غنزيد واحد شويه، يعني غادي نزيد حتى لهنا تقريبا راه واقيلا سنتيم ونص حتى 2 سنتيم. هنا كما كتشوفوا بغيتها شويه واسعه عليه. القميجه تقريبا كتجي مزيره حتى في الطول. هنايا غادي نخليها في نفس الطول، لكن غادي نقطعها مقاده ونخلي على حساب الثانيه، حساب الثانيه من التحت. كما كتشوفوا غادي ندير حتى الكمام غنديرو مع نص، ما نديرش كم. كما كتشوفوا هذا هو الشكل ديالها. بالنسبه المهم كيبان الطراساج هنايا راه غادي نقطع هنايا الدوره ديال بحال القدام بحال اللور حتى نركب الصدر. عاد باش غادي ندير الفتحه باش يجيني على قد هاد الصدر هذا، يعني تنخيطو. نوريكم الطريقه ديالو كيفاش. هنايا باش نفصلوا الكميم. هنا بالنسبه هنا راه كاينه الخياطه في الكتاف، يعني تقريبا واحد سنتيم ولا سنتيم ونص. غتنقص لنا هكا تقريبا سنتيم ونص هكا. اذا من هنا غتبقى فيه 18، نقولوا 17 ونص، نقولوا 18. انا بالنسبه لهنايا غادي نعبروا على حساب الطول اللي بغينا. انا عندي هنايا هذا قصير، انا بغيت طول منه. هذا فيه 10، انا غندير فيه 16. غادي تكون سنتيم ديال الخياطه من هنايا، سنتيم ديال الخياطه من هنا، وغتكون التكفيفه هنا فيها واحد 2 سنتيم، يعني 4 زائد سنتيم هي 5. هنا غادي نقدر ندير حتى 20 الطول ديالو. ها هو هنا عندي 20 هذيك بالضبط. كما قلت لكم هنا عندنا
عندنا 18. هنايا بالنسبه للكم فانا طويت الثوب، ها هو هنا كما كتشوفوا متني على 2 وعاود تنيتو، يعني مطوي على 4. بالنسبه للكم انا قلت لكم بغيت فيه 15، فيه واحد 4 سنتيم زائد سنتيم، 4 سنتيم ديال التكفيفه زائد سنتيم، والطول ديالو بغيت فيه 15. هي ديال 20 هنايا. غادي نشد الكم ديالي وغادي نحطو بحال هكا، هاد الجهه ديال التنيه على هاد الجهه بحال هكا، وهاد الجهه اللي محلوله هي اللي من هنايا، لان هذه هي اللي غتخيط. وغادي ندير ليه هكا، وغادي نزيد الطراساج ديالي بحال هكا، وغادي نجيب الدوره ديالي هنايا. راه الثوب ناقص عندي هنايا بحال هكا، هذه غتحيد. هنا انا عبرت هذاك، عندي فيه 17 ونص، هي هذه. كنعبروا على هنايا، يعني بالنسبه لي هنا كنشد هذه هنا سنتيم ديال الخياطه خارج، وكندور بحال هكا. شوفوا واش غادي يجيني. ها هو كما كتشوفوا مزيان. دابا هنايا عندي هذه فيها الفتحه قد هكا، انا غادي نزيد شويه على حساب السنتيم ديال الخياطه، وهذه راها قصيره انا دايرها طويله، يعني هنا غادي نقصها واحد شوي صافي غير هكا. هنا صافي غادي نقطع. هنا غنحاول ندخل واحد شوي صافي وتنخرج شويه بحال هكا. بحال هكا. دابا غادي نحلو نفتحو من هنا لان عندي هنايا متني. بالنسبه لكم فيما تفصلوا لكم عاودوا ديروه هكا باش تشوفوا. كما قلت لكم هنا راه عندنا واحد السنتيم غادي يبقى ناقص من هنا بحال هكا. ها هو كما كتشوفوا كيجي مزيان. دابا غنبداو نخيطوا ان شاء الله. كما كتشوفوا دابا غادي نلصقوا الصدر. غادي نحيدوا هذه الجهه اللورانيه. بالنسبه لي انا راه هذا هو الوجه. كما كتشوفوا بحال هكا. فهذا هو الوجه. انا غنقلبها هكا وغادي ندير الرشمه بحال هكا. غادي نخيط من هنا وغادي نقلبها هكا. انا غادي نوريكم كيفاش. المهم انا راه قاديت هنا فاش علمت نص. كما كتشوفوا انا غادي نقاد هذه. المهم هنا الكفه وهذا الكفه، هنا الوجه. غادي ندير الفنيت نلصق بالفنيت باش ملي نبغي نخيط تبقى في نفس البلاصه، يعني ما تعواش ليا. كما كتشوفوا بحال هكا غادي نقاد هكا وغادي نقاد هذه مع الوسط بحال هكا باش يجيني مقاد. هذه كون كانت مصلوحه كون مزيان، ولكن ماشي مشكل. هنايا غادي نبدا نلصق بالفنيت كما قلت لكم. دابا غادي نخيط من هنا بحال هكا وغادي نجيب الخياطه من هنا.
عاد واش غادي نحل هذه، نضرب واحد الضربه بسيطه وغادي نقلبها بحال هكا، غتجيني هكا لاصقه. المهم انا قلت لكم هنا هذا الكفه ديال الثوب، هذا هو الوجه ديال هذه ديال هاد البياسه هذه، وهنايا هذا هو الكفه كما كتشوفوا. انا هنا بالنسبه لي كنقاد هاد الفتحه مع هذه، يعني تجيني في الوسط بحال هكا، وغادي نلصق هنا بالفنيت. حاولوا انكم تقادوها مزيان باش ما تجيكمش عوجه. هنا باش غادي نفينا درت هاد الطريقه هذه باش غنفيني هنايا هاد الثوب، ما غيبقاوش لي داك الجناب اللي خارجين، غيجوني لداخل مفينين. انا بالنسبه لهاد الطريقه هذه كنديرها حتى بالنسبه للعماره. هنا غندير واحد الفينيته هنا الوسط، هنا غادي نشوف واش هذه جاتني في الوسط ولا لا. انا غادي نعبر من هنايا من لهنا عندي 16، هي هذيك جات في الوسط. صافي دابا غير غادي نخيطها بطبيعه الحال، دايره بلا الخيط كما قلت لكم. غنخيطها غير من هاد البلاصه اللي فيها الخياطه كحله، صافي ما غاديش نشد بزاف، وغنخيطها لي بوان صغار حتى غادي نخيط غير باليد. سمحوا لي حتى خصني نزكي في شي حاجه، كاين ماشي مشكل. كما كتشوفوا كندير بحال هكا، كنجي هاد الضربه هنا لهنا، كنجي الوسط ديالها ونعاود نشد هنا. راه كما كتشوفوا هنا خصكم ديروا بحال هكا. بالنسبه لهنا راه كاين واحد السنتيم ديال الخياطه، ولكن مزيان تقفوا من هنايا، شدوا هنا في الوسط ديال الضربه، كضربوا لي بوين صغار. هنا كما كتشوفوا ها هي الضربه فين، هنا غنجي الوسط بحال هكا، كنشد بيدي وكنجر الخيط باش كتجي مزيره، ولكن ماشي مزيره حتى كنجمعوها وتجينا مجموعه، لا بحال هكا شدوا بيديكم وزيروا بحال هكا. ولي بوين راه كيكونوا صغار. هنا كما قلت لكم راه ما غدوروش مع هاد الحاشيه هذه، غتمشيو على حساب هنايا. احسن انكم تلصقوا في شي حاجه نتوما خدامين. كما كتشوفوا هنايا ها هي الضربه الاولى، وانا دخلت الخيط هنا، اذا هنا غنجي الوسط بحال هكا. هنايا ها هي الضربه فين عندي كنعلم لكم بالبره، وهنا فين ضربت هنا غنجي الوسط. وكنزير كنشد الخياطه بيدي ونزير بحال هكا. الا جيت نقلب كتجيش باينه بزاف، حنا مازال غادي نثبتوها. انا غنبقى غادا بحال هكا حتى غنكمل هاد الدوره هذه.
هنايا كما كتشوفوا فانا خيطت غير من هنايا. دابا غادي نقطع من هنا وندير واحد الفتيحه هكا باش غادي نقلب. غادي نخلي واحد شويه الثوب، نقطعش على الحاشيه باش ملي نقلب تقلب ليا. هكا كما كتشوفوا هذه هي الخياطه. هو غادي يكون على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا، كيجي على هذا الشكل هذا. كنخرجوا هاد القنات هادو بحال هكا. بالنسبه لهنا غادي نزيد نفتح واحد شويه، هنايا بعد ما خيطت عاوتاني درت واحد لي بوين هنايا. غادي هنايا بعد ما غادي نصلح فانا غادي نحيدهم غير باش نثبت هذا ونقادو باش ملي نجي نخيطو من هنايا تكون عندي مسلحه ومقاده. اللي عنده المصلح ممكن يدوز على المصلح قبل ما يخدمها. انا حيت ما عنديش مصلح دوز واحد لي بوين واخا راه باينين غير حتى نصلحها وغادي نحيدها. ودرت هنايا لي بوين عاوتاني خدمتهم. بالنسبه لهنايا راه خدمتهم وغادي نوريكم كيفاش. هنا اصلا عندي واحد الخياطه هنايا غير في هذه الفوقانيه انا درت ما بغيتش نحلها خليتها. كنضرب البوين كنرجع واحد شوي وكنشد جوج ديال لي بوين بحال هكا. انا كنت هنا دايره الفنيت غير باش نشد. كنبقاو غاديين بحال هكا حتى كنكملوا، يعني باش ما يبقاش يبان ليا الخيط الابيض في هاد مع هذه باج والخياطه مارو. اللي عنده الحريف المارو يقدر يعاود الخياطه، انا قلت بلا ما نعاودها. ديما نسرحوا بحال هكا. انا شاده بالفنيت باش تجيني هاد الجهه مسرحه بحال هكا ما نديرش فيها البليات. بالنسبه هنا للدوره ديال العنق ديال الظهر فانا غادي ندير غير لوغلي نتوب على جوج. هنا بعد ما كملت لوغلي ساليت هنا عقدت الخيط وكي باقي الخيط قلت بلا ما نقطعو. هنا غادي نلاقي هنا كما كتشوفوا هنا الوجه على الوجه وكنلاقيو من هنايا نحطوا الحاشيه على الحاشيه. هنا كنبدا نخيط هنا. انا خرجت البره من هنايا غادي نرجع هنا في الوسط ما بين الضربه والضربه نعاود ندير البره هنايا ونعاود تاني بحال هكا باش يجيوني لي بوين صغيورين. هنا ما بين انا هنا فين خشيت البره وهنا ملي خرجتها هنا كنجي في الوسط بيناتهم بحال هكا باش يجيوني لي بوين صغيورين تجيني الخياطه متقونه. ديما ما بين الضربه والضربه تندخلوا البره
هكا، وكنشد بصبعي بحال هكا ونجر الخيط باش ما يتجرش، يبقى في يتزير، وفي نفس الوقت الثوب يبقى في نفس يعني ما يتكمش، ما يولوش عندي لي بلي. هنا كنقاد الثوب وانا كنبقى شاده نفس القياس، يعني ما نقربش للحاشيه بزاف لان يقدر يتحل ليا. هنايا غادي نلاقي، انا يلا لقيت كتاف واحد، باقي ليا واحد. المهم نوريكم كيفاش باش نلاقي لكم. هنايا غناخذ الكم ديالي، كنشوفوا كنديروا الوجه. دابا هنا الوجه، على الوجه كنحط بحال هكا هنايا الوسط، يعني الا جيت نتني بحال هكا الوسط ديالو ندير هكا، اللي بغى يشد بالفنيت ولا اللي بغى بحال هكا. المهم انا غادي نبدا نخيط، كنخلي سنتيم ديال الحاشيه من هنايا تنبدا كيما خيطت الكتاف. قادت الحاشيه مع الحاشيه، ديما ديروا لي بوين ما تباعدوش بزاف باش يجيو لي بوين صغيورين، باش يجي الثوب مشدود ما يجيش محلول الخياطه. حتى اللي كتعرف الراندا بغات دير راندا ممكن انها دير راندا، ان شاء الله نشارك معكم شي حاجه اخرى بالراندا. بقاو غاديين بحال هكا كيما هنا انا بعد ما كملت كيما كتشوفوا الفرة ما كتجيش فيها البلي نهائيا، خصكم تقادوا الثوب ديالكم باش ما يجيكمش البلي. هنا ها هي كيما كتشوفوا كتجي بحال هكا. هنا انا ركبت البرة وغادي نبدا نخيط. كيما هنا غنخلي 1 سنتيم، ديما نخلي سنتيم كما قلت لكم. غنخيط حتى الاخر. هنا غنلاقي الخياطه مع الخياطه ديال الدوره ديال الكم، ومن هنا كما قلت لكم غنخلي 1 8 سنتيم ديال نخلي الفتيحه، وفي نفس الوقت التكفيفه اللي غتكون هنا من التحت حتى عندي مسدوده من القدام ومن اللور، بغيت ندير لها فتيحه صغيره باش تجي الديكور ديالها زوين. هنا كما كتشوفوا بعد ما لقيت الكتاف لقيت الكمين وسديت من هنا وخليت واحد الفتيحه قد هكا كما كتشوفوا. انا كففت هاد الجهه هادي ولكن هاد الجهه مازال ما كففتهاش، انا غنوريكم كيفاش. كما قلت لكم اللي عنده المصلوح يقدر يتني ويصلح باش كيمشي في نفس العبار، وكما ممكن انكم تشدوا بالفنايت. بالنسبه لي انا هاد الخدمه راها بحال هكا، وغادي نبدا غادا كما قلت لكم. راه الخيوطه غلط، يعني ديما شدوا غير شويه الثوب وكتبقاو غاديين. التحتاني كنشد فيه شويه، فوقاني كنشد فيه مزيان، وكنبقى غادا بحال هكا باش يجيني مقاد التكفيفه. هذا هو الشكل النهائي ديال القميجه ديالنا. كما كتشوفوا كتجي على هذا الشكل هذا. نتمنى انها تعجبكم، تصيبوا بحالها.